يا الله، السلام عليكم حبايب. فد موضوع مهم بسبب هاي الفاجعة صارت يمنا بمحافظة واسط. حبايب خليني اقول لكم فد شغلة. هسه اليوم اثبتت انه على اساس كاتبين، انا شفت منشورات وشفت بيجات ناشرين ان السوريين هم مسوين فاعلين بهيجي محافظة النجف وبالكوت وبغداد. كفيكم الله ترى بالكوت صار كذب، لا سوريين ولا هاي السوالف ولا دواعش ولا هاي الكلاوات. خوش اكو كاميرات تدلت انه هاي قطعه خارجيه مال سبلت محترقه، صار اللي صار. تمام. وشغله ثانيه، هاي الدكتوره اللي منزله المنشور مالتها على اساس انه لامين الجثث وهاي السوالف، 5 اشخاص بجثه وحده، هاي هم كذب. كيفكم الله البارحه انا قاعد يم دكتور وقال لي عمو مصطفى ثق بالله، قال لي هاي كلها كذب. قال لي عمو هاي روح بشر، شلون هيك يصير؟ ابد ما يصير هذا الشيء، لا لموهن ولا هاي السوالف. كل من جثته يم اهله والناس شافت الجثث. شلون عاد اخذوها للنجف؟ قال لي شلون؟ ماكو فحص دي ان اي، ما اعرف ايش اسمه هذا. فخلي اقول لكم شغله ثالثه هاي مهمه، اللي ناشرين على سيارات الشغب ذن المضخات مال الماي اللي يقولون ما طلعوهن وما ضخن وما هاي السوالف، ثقوا بالله وهاي عين يكون ياكلها الدود باشر عقبه. انا بعيني شفتن يشتغلن وضخن ماي وطن ماي لابو الدفاع المدني خطيه وقلبهم مشلوع. ثقوا بالعباس ابو فاضل، الشي سووه هم والدفاع المدني واي جهه اجت وساهمت هناك. ثقوا بالله اشتغلوا، كله كذب. خلوها ببالكم، لا تصدقوا لكم بواحد. وهاي المنشورات عوفوها، ما تنشروا على الوادم خطيه. ترى الناس اكو بيها 3/4 احترقت بالدفاع المدني بالشغب بهاي السوالف. عوفوا هاي المنشورات، عوفوا هاي السوالف التعبانه. انتم خلوها ببالكم. ترى كان المكان مال الحريق محير، والله مكان يعني صعب، حيل صعب اطفائه، حيل صعب. بس اليوم نادر واحد يحكي الحقيقه، نادر اليوم واحد يخلي عينه بعين الله صدق. لا تصدقوا لكم بواحد، لا تصدقون بهاي المنشورات وهاي البيجات وهاي السوالف. اكو ناس ترى والله تحب تصعد منشوراتها بهاي السوالف التعبانه. خلي عيونكم بعين الله صحيح. الله لا يوفقكم دنيا واخره. بالعباس ابو فاضل ولكم مكان ما تنشرون العالم. احنا ما والله تحير شو تسوي، تحير ايش تحكي. مكان ما ترحم لهم، ادفع صدقه، ليش هيجي؟ ادعي للناس هاي الله يكون يشافيها خطيه. ليش الدوالة هاي شلكم غرض بيها ولكم؟ غير احنا ب 2025 ولكم باكر عقبه تروح يما الله. شو تقول لي؟ شو تحاكي؟ ثمان لا عم ثمان لا.